Coucou les amis, j'espère que vous allez bien. Bon, ال sujet ديال اليوم هو برنامج ديال دعم السكن. هذا البرنامج اللي دارو صاحب الجلالة محمد السادس نصره الله، برنامج اللي زوين بزاف واللي غادي يستافدوا منه كاع الناس. كنتي لاباس عليك او لا ما عندكش، غادي تستافد من هذا البرنامج. هذا البرنامج كيهدف انه الناس كاملين يتوفروا او يولي عندهم سكن لائق، او باش بلغه ولا بطريقة اخرى انهم يحيدوا ديور الصفيح، وما يبقى حتى شي حي زعما فيه ديور الصفيح او لا شي ناس ما مستافدينش من السكن. بالنسبة لهذا الدعم هذا غادي يستافدوا منه كاع الناس، اللي خدام واللي ما خدامش. المهم هو انك تكون مغربي، هذا هو الشرط، ان تكون عندك جنسية مغربية، سواء كنتي مقيم داخل المغرب او خارج المغرب فهذا ما كيهمش. وما تكونش عندك دار بسميتك bien sûr، يعني غيستافدوا منه الناس اللي ما عندهمش الديور، فقط الناس اللي ما عندهمش الديور. كيفاش غادي تاخذوا هذا الدعم هذا؟ غادي تختاروا الدار. بالنسبة للناس اللي غادي يشريو الدار من 20 حتى 30 مليون عندهم الدعم هو 10 المليون. هذا الدعم هذا راه ماشي كريدي وماشي غتردوه، هذا الدعم تيتعطى لكم فعوض ما يعطيوه المنعش العقاري او السيد اللي تيبني الديور، كيعاونوه باش هو يبني الدار ويعاود يبيعها للمواطن ب 25 مليون او لا. Bien sûr هادشي كيدار مع اصحاب السكن الاقتصادي. لا دابا ما غاديش يعطيو المنعش العقاري، غادي يعطيو المواطن نيشان. منين غادي تبغي تشري الدار ديالك؟ قلت لك بالنسبة للفئه ديال الناس اللي باغيين يشريو الدار من 20 حتى 30 عندهم غادي يستافدوا من 10 المليون. الا فات المبلغ ديال الدار 30 مليون اي 31 الفوق حتى 70 مليون غيستافدوا فقط من 7 ديال المليون. غتسول علاش هادوك 10 والاخرين 7؟ حيتاش هادوك اللي غادي يشريو من فوق من 30 مليون يعني راهم متوسطين، فئة عندها شوية ديال الفلوس، يعني غتستافد قل من هادوك اللي غادي يشريو غير السكن الاقتصادي اولا حتى 30 مليون. حاجة واحدة اخرى، كي غادي ديروا تستافدوا من هذا الدعم هذا، غادي تمشيو تعسلوا الدار اللي باغيين تسكنوا فيها تستقروا فيها bien sûr، غادي تمشيو عند الموثق ديروا الوعد بالبيع ديالكم، غتدفعوا ال dossier la banque، غادي تتريطا وغادي يشوفوا واش عندك دار اولا ما عندكش دار واحدة اخرى. صافي une fois كتفاليدا ان ما عندكش شي عقار واحد اخر لا انت لا مراتك بسميتكم، راه كتستافدوا من الدعم وكتاخذوا الدار ديالكم. صافي هادشي اللي كاين بالنسبة لهاد المشروع هذا. كنتمنى نكون فدتكم والله يسهل على الجميع.